تشدني اولا ضرب شي ضربه الاولى عاد فقد الوعي ومن بعد تعنقر على خاطره وداروا داك الشيء اللي ما الا كان على الفوتاي والحاجه. المشكل ديال التليفونات علاش اختفوا؟ حيت التليفونات كان عندنا واحد المشكل في التليفونات اختفى ومن بعد تعيط اختفى وانا كنت كنعيط له بواحد النمره 31 في الاخر ديالها. التليفونات حتى واحد ما قال لنا بلا اختفوا التليفونات لان المحجوزات ديال الشرطه القضائيه ما كتعطيكش اشنو دينا من عندك، اشنو دينا من عندك ما كاينش. انا غير سؤال بديهي وجا على ضوء هاد الاسئله ديال الضربات اللي فيه جا مع هذا السؤال. انا راه عيطت عليه شحال من مره في الليل داك النمره ديال 31 وحتى واحد مستدعاني قال لي حنا في التليفونات كيجاو لا ما كيجيوش كيصوني. لا لانه كاين واحد النوع من التمويل دابا بالنسبه لصلاح الدين جبدوا لنا شي تليفونات راشين. دابا حتى واحد انا غير الاخ قال لي ما كاين حتى تليفون ما كاينش حد الان التليفونات ما كاينينش. 3 تليفونات من النوع الممتاز ديال فين الفئات مشاو التليفونات ديالهم ما عرفناش. هذا دابا اذا كانوا عند صلاح الدين راه بقاو عنده التليفونات. دابا باش نكونوا واضحين باش نكونوا وياك واضحين نقربك للصوره اكثر. وصلاح الدين هو اللي قتل هذا السيد وخطط لهذه الجريمه بالطريقه اللي شاف دماغه صالحه عليه. وهز التليفونات ديال هذا المرحوم داهم ليه. ملي داهم ليه كان اقرب ليه يجيبهم من الدار. ما لقاوش ما كاينش. لا كان اقرب ليه يجيبهم من الدار. كان اقرب له بيخطط على القتل ما يخرج داك الشيء اللي المحجوز اللي لقاو عنده هنا قال لك وقع في الاستخبارات وهادي وكذا والتليفونات والفلوس يحيدهم من هنا. غير نمشوا بالمنطق. لا غير بالمنطق التليفونات ديال اسماعيل فين مشاو؟ ما كاينينش وما دارش الخبره الرقميه وما بحث لهم حتى شي واحد. مع العلم انه عيطوا للزوجات ديالو وعطاوهم النوامر ديال التليفونات. ودابا تيقولوا الزوجه الاولى الزوجه الثانيه تقول 10 ونص قطع الاتصال. الهام الزوجه الثانيه كتقول لك 12 ونص. لا الهام كتقول اذا لا علاش الهام؟ السيد ما يمكنش يقعد مثلا في دار بلا تليفونات. ما يمكنش له يقعد علاش هو ديال 3. فين مشاو التليفونات؟ العلم لله. رجع ما كنسمع بالنسبه للضربات جميع الضربات فيهم الدم الا ضربه وحده التحتانيه ديال التحتانيه. ولكن دابا الطب الشرعي جاوبني عليها. كيفاش؟ جاوبني عليها لانه هو بعد ما كتعنقر وربما الله اعلم الناس كيعرفوا هاد الحوايج بعد ما تعنقر كيبدا الجسم كيفقد داك الدم ديالو في العروق. عنده واحد المده ماشي كثيره وكان قليله. هذوك الضربات اللي ضرب في العنق ديالو استنزفوا جميع الدم اللي كاين تما. اذا ديك الضربه الوقت اللي وصلنا ليها كان الدم طلع بحالته. يعني هذيك الضربه درت من بعد الضربات الاولين هي اخر ضربه ممكن دير. هي ممكن مده طويله على حسب المده اللي ممكن يستنزف فيها الجسم الدم اللي كاين فيها بعد وفاته. تمات. هما حتى هادوك راه حتى مات. شي حتى هادوك حتى مات. علاش حتى مات؟ لانه لو كان باقي الشرايين كيضربوا كلشي كيضرب غتكون الدنيا كلها متلخده ما غيكونش عندنا غير بقعه صغيره. لا غير ربطوا هاد المساله ديال الضربه اللي ما كانش الدم في علاقتها بالكلام ديال الكونسيير ديال العماره اللي كيقول بانه شاف واحد داخل بمرسيدس زرقاء كلاس مع 7 ونص العشيه. لا دابا نقول واحد القضيه اكثر ماشي حنا ما عرفناش بالضبط شكون كان فيها، شكون بايت فيها وشكون دخل ليها. شكون بايت فيها وشكون دخل لها وشكون جا لها مع الصباح. شكون جا لها من بعد ولا ملي دخلنا شنو وقع. غير هما واش هذوك الحوايج اللي دارت الشرطه هما اللي كانوا في الدار. واش داكشي اللي حزات الشرطه هما اللي كانوا في الدار. واش الناس اللي وصلوا قبل حقوا معاهم واش هزوا شي حاجه من الدار ولا لا. السي العربي شنو هو السبب علاش ما استعملوش الوالدين؟ هما معنيين بالدرجه الاولى. حنا ربما علاش ما استعملوش الوالدين حيت ما كانوش في الصوره. اش غادي يقول لي والديه؟ باش غيفيدوه؟ لا ملي تيكون البحث باش غيفيدوه؟ لا اقرب الناس اللي ميت، اقرب الناس اللي كيعيش معاه، اقرب الناس اللي كيعرف المشاكل ديالو، اقرب الناس اللي كيشوف المعاملات ديالو. والديه ما عندهم ما يفيدوه. الا غيتصنتوا الوالدين انا كنكون تصنتوا ل 20 عائله كانت كيصرف عليها. غيتصنتوا لواحد 40 ولا 50 عائله من العيد الكبير للعيد الكبير كدير من حولي. غادي يقولوا اكثر من الوالدين.
اذا كان انسان باش نكونوا واضحين، هاد الحوايج ديولو كان شاتهم قدام الله، راه كان متو واحد ما يوقف عليه تيقول لي لا، سواء مريض او مأزم، لا من الخدام ولا من كل شيء. العيد الكبير كيفرق حواله، كيمشي يشري الكوري ديال الحواله وتيفرقوا على الناس. وهذا عبد ربي كنت كنعطيه واحد المره ولا جوج ولا ثلاثه كان كيفرق عليهم الحواله. الانسان اللي تيفرق الحواله كيكون انسان يعني عطاه الله ديالو، عطاه رزقه، عطاتي قناعه ديالو. قناعه ديالو. عطاتي. وكيفاش كنفسروا هاد سميتو هاد الصدقات وهاد الشيء. وفي الايام الاخيره يعني يومين قبل الموت ديالو ديما في واحد الحاله وكيبكي حيت كاين واحد النوع من البشر، ربما نراو كاين واحد النوع من البشر ما يرضاش يحس براسو مضير. اسمعي من الناس اللي ما تيبغيش يقول لك راني مزير، اسمعي من الناس اللي ما تيبغيش يقول لك راني بوبري اليوم، راني ما عنديش وراني مأزم، راني عندي مشاكل وعندي هذه، ما يقدرش يقولها لي. يقدر صراحه شي واحد ديال جوج اللي يقدر غادي يعاون، اما العموم لا. اسمعي مشات له بزاف لي مارشي مؤخرا، بزاف لي مارشي مشاو لي فابور، كان اولى بهم يخدم. واحد الانسان اللي وصل لواحد القمه في الخدمه. شنو السبب ديال اللي خلاو يمشيو ليه لي مارشي؟ الاسباب وهذيك اسباب اخرى فيها بزاف الحوايج. فيها خدمنا معك عامين، نشوفوا العامين الاخرى شكون غيجيو، نشوفوا هذه. حتى الصفقات العموميه بالنسبه لنا حنا يجيب على خير. غير هو بالنسبه له هو الناس ربما اللي كانوا كيدعموه ما بقاوش كيدعموه. علاقته مع الناس هو علاقته طيبه مع الناس. كان واحد الشائعه بوزن الحقيقه. كيقولوا بان هاد المرحوم كان كيعطيوه هاد الناس اللي هو طوال وبندون وهذا، هما اللي كانوا مساهمين بحد، هما اللي كانوا كيجيبوا لها الصفقات بحكم علاقاتهم. تصنت ليا في الوقت اللي تأزم فيه هذا، كانوا هما السبب ديال هاد الصفقات باش مشاو ليه. ناض هو هاد اسماعيل هددهم بشي وثائق عنده او شي اشرطه عنده، ما في ذلك كيف قلتي لي كانت واحد شي باليزه مشات لمراكش ولا ما عرفت شنو. دابا بالنسبه لهم هما ما عندكش هادشي، ما عندكش شي حاجه بحال هادشي اللي كاين دابا بالنسبه لي هو هاد الصفقات العموميه اللي كيقولوا ان الناس كيديروا معاه، راه كاين حتى التوصيات. ملي كتكون انت عندك واحد الشركه وتنعرفك بانك كتخدم مزيان وبانك عندك لا سيكوريتي بواحد نقاط اللي حساسه في المدينه، راه كالامن تودي تدخلوا حتى الناس اللي معروفه بلي كيدخلوا بان ما يمكنش يعطوا الشركه لواحد. انا ما عطيكش، انا دابا لوبيطال ما يمكنش نعطي لوبيطال لواحد يلاه بدا في الخدمه، ما يمكنش نعطيك تريبونال لواحد يلاه بدا في الخدمه، لانها منطقه حساسه. انا كرجل هاد الناس اللي كانوا كيوقفوا معاه بحكم انه تيخدم لهم تم. فوالا. لا واش عافاك جاوبني. انا حنا المعطيات معروفه ديال مسائل المال، كنبغي نعرفوا واش هاد الناس هادو كانوا كيساعدوه باش يحصل على الصفقات. ما كيكونش السبب هو العلاقه اللي توترت مع الناس هادو. يقدر حتى العلاقه اللي توترت مع الناس اللي كانوا كيعاونوا راه غتاثر فيه حتى في السير العادي ديال مراقبه العمل ديالو. غير هو لي مارشي، لا بالنسبه ديال المحكمه ولا بالنسبه ديال لوبيطال ولا بالنسبه ديال الطريق. كاين دفتر التحملات، كاين المسائل عارفين. يعطيه هاد الحويجات. ممكن يشد اي واحد لا ما يمكنش اي واحد. اسمح لي، الصفقات في العموميه في المغرب وهادشي تكتب ليه الجرائد يوميا، راه ملي كيدخلوا الناس ديال السلطه راه كتمرن الشخص ولا هو ما كتوفرش فيه الكفاءات. كتكون فيها واحد الكوميسيون. دابا شنو كاين؟ اسمع ديال السيدي، دابا ما هو شنو كاين؟ كنقول لك والشائعه بوزن الحقيقه اللي كتروج في اللي كيقولوا بان اسماعيل كان كيجيبوا لي دوك الناس الصفقات وكان كيعطيهم فلوس، كان كيعطيهم بالمقابل. نجي تقول تصنت ليا باللي ما بقاش كيعطيهم، باللي حيدوا لي صفقات ما بقاش كيعطيهم، نجبد واجههم بوثائق عنده، ما في ذلك اشرطه ديال ليالي حمراء او الامر اللي يجعلهم هما انهم يجيو يصفيوه. هاد المسائل ديال الليالي الحمراء والاشرطه هما جافه ما عندناش على شي معلومه. انا بالنسبه لي ما عنديش. المزاقان كاينه، سامع انت مازاغون ديال جديده كيمشي ليا، كان كيمشي لها شي مرات. هو بشعيب
لا ما كاينش شي واحد يقدر يعطيك شكون كيمشي معاه، شكون واضحين. اي واحد يقول لك كيمشي مع فلان كذب عليك اذا انا ما كان حاضر معاهم. وسهله، حنا كاينين قال لك مازاكون بان شي شيكات كيتسالوا، ها راه ممكن يدير بحث ويجيبوا لنا لا ليست ديال لي شومبر والناس اللي كانوا تما كل شيء في الضرب. شنو يدير البحث؟ ها شنو هو يدير البحث؟ لو بغا يخلصوا هاد الشيكات، لو بغا يخلصوا الناس هاد الشيكات ماشي ما يقدروش يعطونا الحوايج. لا باش يعرفوا بانه راه كاين شيكات وبانه راه السيد دابا انت كتقول بان كاين شيكات راجعين، هذا امر مفروغ منه. لا دابا المحكمه مشات معاك، ما بغاتش تمشي معاك في ابسط الحوايج، ابسط الحوايج ما بغاتش تمشي فيها. حنا بغينا نقولوا حكم جاهز من قبل، من قبل حكم جاهز موجود، ما بغاتش تمشي معاك في الكشف على المكالمات، ما بغاتش تمشي معاك في القرص ديال العباره، يجيبوا لنا غير الاصلي، ما بغاوش يمشوا فيه، ما بغاوش يمشوا معاك في الحساس، يجيبوه يحضروه لينا لانه حارس العماره شاف كل شيء. واحد المجموعه ديال الامور ما بغاوش يمشوا معنا في الخبره. اذا كل شيء ما كاين. انت دابا قبيله كتقول لي هذاك الشيء راه ماشي انتحار، المحكمه ما بغاش دير خبره باش تشوف هذاك الشيء واش انتحار ولا ماشي انتحار. اذا المحكمه راه ما بغاش توصل للحقيقه. انا اللي تيبان لي كمحامي المحكمه ما بغاش توصل للحقيقه، واللي استنتج انا من هذا الشيء كامل انه كاين شي حوايج اخرين محركه الملف، كاين شي حوايج قضيه التحقيق كيرفض، الغرفه الجنائيه كترفض، المحكمه الجنائيه الابتدائيه كترفض. اذا هذا الشيء كيبان لي كاين شي ايادي تما، وايادي قويه هي اللي كتحكم في الملف وكتوجهو فين بغات. ماشي بعيد، ماشي بعيد. هذا الدور ديالكم كمحامين انكم تناضلوا. واش عرفتي الحكم اش فيه؟ فيه رفض كافه طلبات الدفاع، رفض هذه الاولى، رفض كافه طلبات الدفاع. انا كنت سالت انا النوبه الاولى قبل ملي خرجت الرساله ديال صلاح، علاش صلاح قعدت هذا الوقت تخرج هذه الرساله؟ هذا سؤال بغيت نوجهه. لا الرساله نعطيك السبب علاش. ماشي الرساله بالضبط، علاش ما دواش من الديبار؟ انا غير قبيله جاوبتني واحد البنيه عندي قالت لي ودي بابا عندك الحق. قلت لها انا بغيت نعرف الصراحه علاش ما قالش لخوتو اشنو وقع. في راس النهار الاول، في راس النهار الاول وعند الضابط القضائي راه الاستاذ كان حاضر معاه عاود لي كل شيء. عند الاستاذ قضية الجلسه الاولى. الجلسه الاولى وعلاش هادشي علاش هو في النيابه العامه كتجبد واحد الورقه كتقول لك ودي راه النهار الاول سمعنا قال لك دخلت لقيتو في حاله بغيت نسعفوا هذه ما عرفتي ورقه واحده. لا اولا بعد النيابه العامه ما عندها حتى محضر. علاش النيابه العامه غادي تحقيق؟ غادي لأن تحقيق. النيابه العامه كدير كلمه واحده، المطالبه باجراء تحقيق ضد فلان من اجل كذا، باش تصنت ليه وتسجل ليه الاقوال ديالو ممنوع عليها. يعني الاستماع ديالو بدا عند قاضي التحقيق ما بداش عند النيابه العامه. وقال التحقيق المره الاولى قال هادشي هو راه الاستاذ حاضر معاه. لا عطات التفاصيل ولا الا بغيتي ما يوجد في الرساله. لا الا بغيتي كاع نجيب لك محضر الاستنطاق ديالو راه عندي، راه ذاكر هذه ذاكر كاع التفاصيل، التفاصيل كلها ذاكرها. والقاضي التحقيق حيت دابا باش نكون لان نتوما ربما ما غادي تسمعوش الشارع كي كنسمع له انا، هذه من بين النقط اللي مازال اطراف صلاح شويه. لا دابا تسمعش يعني بين النقاط اللي مازال الان مأطرة. علاش ما قالش النهار الاول هذا الشيء؟ علاش قعد واحد مده دابا عاد قلنا هذا الشيء؟ كنت انا دليت بواحد التصريح وقلت علاش، راه قال علاش مسلم. لانه الملف اصبح عند قاضي التحقيق وممنوع الدفاع يسرب، والا غادي نتابع انا من اجل عقل سريه سريه التحقيق. ولكن من بعد ما ملي حيد الملف من عند قاضي التحقيق مشى للمحكمه مباشره درنا ندوه صحفيه. درتو ندوه صحفيه، هذيك الندوه الصحفيه مازال ملي خرجت الرساله ديالو راه هاد الناس راه دول الامل اللي تيقولوا لنا علاش يلاه بغا يقول لنا حقا قعد تما وداروا لي سيناريو وقالوا لي لا هناك حنا غنتواجهوا بهادشي. هذيك شي ندوه صحفيه راه النهار الاول راه لكن السريه ديال التحقيق دابا اللي كاين كاين السريه ديال التحقيق سي دابا الناس هو دابا اذا خرجت شي حاجه من عند قاضي التحقيق المحامي دابا حيت هذه المعلومه اللي قلتي دابا يتابع. هذه المعلومه راه خصني نوصلها لعائله الضحيه فوالا السلعه باش تكون واضح. دابا هذه المعلومه هذه خصني نعيط ونقول لهم ودي لا راه اللي كاين. اش ما تقدرش تربط انا عطيتهم محاضر ديال الاستنتاق التفصيلي عن قضيه التحقيق وكاع الاقوال كاع وبالتفصيل ديك الشيء انا عطيت ديال الضحيه عطيتهم محضر
ها الاخبار قالها اليبوك قالها كلش قال ماشي كساتي باش انا مش النقطه اللي بقات لك استاذ اللي بقات هذا هو السبب. انا اللي منعته. هذا هو المهم. يا ودي الا خرجتي الرساله راه انا غادي نتابع. اصبح انا متابع. مسألة أخرى سي العربي بحكم أنه الصديق ديالك كيتعرف الشاد وفاد عليه 2014 نعرفوا نسبة الأرباح اللي حققها الشركة داكشي كيعرفكم في علاقتها بكلام قالوا بوشعيب اللي هو 40 مليون. قال أنه هو بوشعيب مسلف اسماعيل 40 مليون. انا كنرفض هذه المساله ما كان ما باش تدخل لي لدماغي بصفه نهائيه. ديرها في جلسه. انا قال ماشي بجلسه قال تقبل بان كيتسالوا 40 مليون. نعم. انا ما باش ندخل معاه في هذه التفاصيل بصفه نهائيه وما نقبلش منه يقول هذيك هضره والله يهدي ما خلق. سي اسماعيل الا كان مسلف 40 مليون راه خاص عليك منيله صحاح. لا تنقول ما يكون كل خير ولد الحرام. اسماعيل راه لو كان غير جمع راسو شويه وعطاه الله ما كانش غادي يوصل لا لبوشعيب ولا للقرينه بحال ولا وصل لهاد الحوايج كلهم. السخاوه ديالو الذوقيتو ديالو الثقه في الناس ديالو كيثيق في الناس بزاف كيثيق لدرجه عمياء يقدر يتصاحب معاك تيثيق بيك وهذيك كتحمل مرات كنبو فيها كيثيق بيك الا بينت له انك عندك حسن نيه كيثيق فيك. في 2014 واش كان عنده عجز كان عنده ارباح او 2014 كان داز 2014 داز مزيان اش كاين داز مزيان يعني محتاج يتسلف. 2015 اللي كان شويه ما يحتاج يتسلف. 2014 لا هو التسلاف دابا ما نقدرش نقولوا التسلاف راه كاين طرق ديال التسلاف كاينه طرق ديال التسلاف اللي الحمد لله موفره فيها الشروط ديال الكريديات البنكه وهذه والى اخره السيد راه ماشي شركه سهله لا بشحال مسلفوا 40 مليون. باش عنده شي وثيقه هذا هو السؤال اللي بغيت نطرح. ودي حنا بغينا نقول لك لو بغينا نجبدوا لي 40 مليون لا بغا يقول لا بيني وبينك الله ما قطع هذه الكلمه نقول لك هذا تعطي 40 مليون. مليون انا ما كتستبعدها. ما عنديش الفكره ما عنديش وما عمرو المرحوم قال لي صراحه كنا كنناقشوا شي حوايج استبعد المساله هذه وما عنديش هذه المعلومه ما داخلاش عندي. بالنسبه باش ما نكتبش على العربي بالنسبه للقول ديال الدارسي التهامي اللي هو كونسياج بانه في يوم الجريمه كيشوف الضحيه طالع العماره مع 7:30 في سياره مرسيدس كلاس. هذا عندنا اثبات واحد باش نثبتوها. دابا عندنا جوج اشكاليات الا تبعنا الكونسيرج او تبعنا التقرير الطبي التصريح الطبي عندنا حاجه واحده باش نثبتوها هما يعطونا القرص كامل ونشوفوا واش طلع مع 7:30 اش يقدر يكون مع 7:30 طلع والطب الشرعي خطا وتواطئ معايا السياره المرسيدس زرقاء عنده كلاس واش هي ديال ما عندوش واد ميسي زرقاء اللون ما عندوش. وهذا السيد مادام ان اسماعيل طلع راه كيعرفوه ماشي شي واحد براني ملي كيقول لك شتو طلع ابال شتو طلع شكون غادي يطلع واش اسماعيل واش واحد كيشبه اسماعيل واش غير ديك بانت ميسيدس دافا وقال راه اسماعيل هذاك طالع الا كان ودي يطلع مع السبونس راه جميع الحوايج كلها غتبدل الحوايج كلها غتبدل الا شي غير النقطه بحدها الا تبت بان السيد مع السبونس كان في العماره هادشي كلشي غيمشي فاضي. اذا على هذا بحكم المنطق انه اللي يمكن يحل المشكل اسيدي لا هو الكاميرا ديال العماره 48 ساعه قبل الواقعه. دابا انا كنت كنقول قبل 12 ساعه اخر معلومات جاتني غير هو البارح عيطت لي قلت لك اخر معلومه وصلت لها هو ان ديك نهار الاثنين ربما ما كانش في الدار ديالو نهار الاثنين بالليل ما بقيتش في الدار نوصل واش ما عادش دخل واش الدار كتعني الدار ديال مرتو ولا الشقه اللي مات فيها؟ المره الاولى ديما مرته الاولى هي اللي كنامن بها انايا هي الاساس مرته الاولى اللي كنامن بها غير كاين شي حوايج اللي ما كنامن بها فين ديك الليله واش بات دخل الدار ما عادش دخل ما عادش خرج واش لا سواء في الدار الاولى ولا الدار الثانيه شي وحده في عيالها تقول لك ودي كان عندي غير تحقيق عادي شي وحده في عيالها تقول لك حنا قبيله حنا كنهضروا ياك اش يمكن نقول لك كخلاصه نتايا اش مستنتج انت من هذا الشيء؟ نستنتج بان المرحوم اسماعيل تقتل
وحاولوا ما امكن تبعد الطريقه الحقيقيه ديال القتل ديالو، كيفاش تقتل وعلاش تقتل باقي ما توصلناش لها. انا بحكمي باقي ما لقيتش شكون قتل خويا اسماعيل وشكون وكيفاش قتلو وعلاش قتلو. انا بالنسبه لي باقي ما اقتنعتش، انا باقي ما اقتنعتش. اذا خالد انا باقي ما اقتنعتش، انا باقي دابا اسماعيل كنزورو تقريبا كنغبي يومين وكنمشي عنده للقبر، يومين وكنمشي عنده، باقي لحد الان كنسول وكنقلب علاش تقتل وكيفاش تقتل وشكون قتلو. اذا صلاح الدين بوحدو ما يمكنش يقتلوه بحكم معرفتك به. لا ما يمكنش. كيف ديال صلاح الدين كيقدموا تماثيل اللي كاش الحقيقه، لا قلا اللي ولا حتى العائله ديال صلاح الدين ما كيقولوش اودي. انا الا كان هذا السيد الا اقتنعت به بانه هو السؤال سهل، كاين متماسات باش يكشفوا على الحقيقه اللي هي كاش على المكالمات الهاتفيه ديال الضحيه والمتهم وطاول ودندون والحداوي وبوشعيب والزوجه الثانيه لمده يوم الجريمه، كذلك القرص ديال الكاميرا ديال القهوه، ويرجع خبره طبيه ثلاثيه باش نعرفوا الاثار اللي كيحملها صلاح الدين واش بالفعل الفاعل ولا لا. انت كاخ الضحيه واش كتزكى متماسات او لا عندك متماسات اخرى اللي كتشوف الحقيقه؟ انا كنزكى المتماسات. صافي هادشي انا كنطلب من لا المحكمه ولا من جميع الناس مسؤولين ولا من اي واحد كضربوا الغيره على هاد البلاد وكضربوا الغيره على الديمقراطيه ديال البلاد، لان دابا سيدنا اي حاجه كتفيد التحقيق يتبحث فيها، اي حاجه كتفيد التحقيق. داك السيد في القبر ديالو وهذاك في السجن، حنا ما كنطلبوش لا نبرئوه ولا ندينوه، كنطلبوا الحقيقه ديال هذا السيد. اي واحد مطورط لا من قريب ولا من بعيد في موت سي اسماعيل خصو ياخذ الجزاء ديالو.